حمد، لماذا لا تذهب إلى زيارة أخيك منصور؟ فقد يقول لك شيئا ذا نفع لنا. لا، هذا لن يفيد، قد يضر. رجل في مثل موقع منصور حريص ولن يجهر بأي أمر حتى أمام أخيه. عندي أمر خير من هذا. ما هو؟ الشاب العاطل عن العمل الذي صاحبته وشجعته على أن يتوظف في مركز الأمن. وماذا يفيدنا هذا؟ لقد عمل معهم على مضض وتحت وطئ الحاشا. أحس أنه سيكون أقرب إلينا وأكثر نفعا لنا. حسنا، غدا سأحاول أن ألقاه وآتيكم صباحا بما علينا أن نهيئ له. ليس الأمر بما نهيئ ونحضر، فقد طال هذا الأمر. سأخرج من الباب الخلفي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. زيد، أحضر لي العناصر الذين قبضوا على عادل نجم الدين. رجعت، لم تطل البقاء تحت. أخرجني وردني دم فضل. أنت يا بدر الدين، أنت يا رجل المتفجرات القوي الذي لا يخاف، تخيفك بقعة دم جامدة على جدار؟ إنها دماء فضل، قد جاهدنا معا ثم خرج علينا فخرج منا، وما ينتظرنا أعظم بكثير. هيا. ألن تناما؟ ما بكما؟ لا أدري كيف سيغمض لك جفن وابنك في السجن. ماذا تريدينني أن أفعل؟ بذلت كل جهدي، رفضوا إخراجه بالكفالة، وإلا لما عدت بدونه. وعلاقاتك في البلد، أنت نصف البلد. العلاقات لا تفيد في مثل هذه الأمور. التحقيق سيأخذ مجراه والقانون سيأخذ مجراه، وستثبت براءته وسيخرج. علينا أن نصبر. نصبر؟ نحن ننام في دارنا وابننا ينام. ابننا شاب، وهذه التجربة لن تميته، بل على العكس ستقوي عزيمته في مواجهة الحياة. السجن تجربة ستبقى جرحا في نفسيته تحسسه بالعار. ليس إن كان بريئا يا أمي. ماذا؟ ألديك شك في براءته؟ لا، ولكن تقرير طبيب الشرع والمختبر الجنائي يقول بأن القتل حدث قبل حوالي 4 ساعات من إلقائك القبض على الشاب. ربما احتاج لهذا الوقت بعد أن قتل غريمه ليجد المكان الذي يضع جثته فيه. ألم تجد معه سلاحا؟ لابد أنه تخلص منه بعد أن استخدمه. لا تستنتج وأجب عن السؤال. لا يا سيدي، لم نجد معه سلاح. صرف. زيد، أحضر الشاب عادل نجم الدين. متأكد أنهم سيطلقون سراح الشاب المتهم. لم يجدوا عنده أي إدانة. أتمنى ألا يفعلوا ذلك، فإن وجوده متهما بالسجن يحجب الشبهة عنا ويبعدهم عنا ولو إلى حين. لا نعول على الأمنيات يا جعفر، بل على الأفعال. اسمع،
عندما سيخرج الشاب من السجن سيذهب إلى الجامعة. قربه، سيكون فيه غضب ومرارة. غذي هذا فيه، ليس من أجله فقط، إنما من أجل الذين بعده. اذهب الآن، فلنا حديث لا شأن لك به. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لم أقتله، أقسم بأنني لم أقتله. اهدأ. التحقيق هو من يقرر. لا زيد، خذه وسجل أقواله. هيا أمامي. لماذا لم تأتي وتأخذني؟ كنت أريد أن أراها. فجاءني اتصال من المشفى، قلقت وذهبت مباشرة، لكنني وجدتها غافية. لم تكلمها؟ لا أبدا، لم أكلمها ولم تكلمني على الإطلاق، لكني سعدت بأمر. ما هو؟ وداد عندما رأتها على هذه الحالة تحمست كثيرا وأبدت استعدادا أن ترافقها حتى في البيت. هذا يطمئن، لكننا سنظل نحاول لتأتي وتعيش معنا. أشك بأنها ستقبل. على كل حال ستبقى فترة أخرى في المشفى. ألن تنامي؟ سأنام. كنت في البيت، حتى أنني كنت أسبح، وكانت أختي ندى أيضا هناك. والوالد والوالدة؟ كانا مدعوين خارج البيت. أنهيت السباحة وتذكرت مناسبة لأحد أصدقائي وأصدقاء آخرين. مررت عليهم بسيارتي، وبعد أن مررت على صديقي وائل ذهبنا إلى مطعم نعرفه، تعشينا فيه وقضينا معظم الوقت هناك. من هم أصدقائك؟ صديقان وصديقتان. أسماؤهم؟ وائل فهد وطارق فريد. والصديقتان؟ ضروري يا حضرة الضابط؟ هذه المعلومات ستبقى في الملف ولن تخرج منه، وقد تساعدك. حسن. غادة سليم ولبنى كرم. سهرنا إلى وقت متأخر، وبعد أن انتهينا من حفلة عيد ميلاد لبنى. بالمناسبة لبنى وطارق كانا ينويان الخطوبة. هذه المعلومات الخاصة لا تهمنا، ما يهمنا موضوع الوقت. خرجنا واضطررت إلى توصيل كل منهم إلى بيته. بيوتهم متباعدة. أمضيت معظم الوقت على الطرق، وبعد أن أوصلت صديقي وائل قررت العودة إلى البيت، ولكن لا أدري ما الذي جعلني أمر من ذلك الشارع، ولماذا توقفت. حظي النحس. كم كانت الساعة؟ لم أنتبه، كان الفجر قد بدأ يظهر. كأنك تغيرت. لا أكتم يا بشرى، أحس بحاجز نفسي بيني وبين كل ما كان في السابق. ألن تنام؟ سأقرأ من القرآن الكريم قبل أن أنام، تعودت على ذلك. بشرى، الحجاب ليس مظهرا فحسب، إنه موقف وقناعة. اتفقنا أن لا نتحدث بهذا الموضوع. اتركني لقناعاتي. تصبح على خير. تصبحين على خير. ألم تقتنع يا حضرة الضابط بأنني بريء بعد كل الذي ذكرته لك؟ أنت قلت، ونحن يجب أن نتأكد من أقوالك. متأكد؟ نعم، هذا ما سمعت. غريب، بالأمس كان هنا مع أصحابه في هذا المطعم واليوم في السجن.
لا أدري ما الذي يحدث مع هؤلاء الشبان في هذه الأيام. اذهب إلى عملك. اسمع يا مريد، في هذه الورقة أسماء أصحاب عادل نجم الدين خطاب الذين يدعي أنه قضى ليلته معهم. أريدك أن تتحرى عنهم جميعا وتتحقق من صدقهم. ثم اذهب إلى المطعم الذي يدعي عادل بأنه قضى معظم وقته فيه. قابل صاحبه واسأله عن حقيقة ما يزعم عادل. أريد أن تعرف أين كان عادل بين 11 مساء و6 صباحا. حاضر. ولا تنسى أن تذهب إلى بيت أهله لتسأل أخته أين كان قبل هذا الوقت. وهذه بطاقتك في حال طلبت منك. حاضر. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. ما زال الوقت مبكرا. عندما كنت عاطلا عن العمل كنت أخرج في مثل هذا الوقت للبحث، أما الآن فعلي أن أكون أكثر نشاطا. ولكن لم نعد نراك يا بني. تأتي في آخر الليل وتخرج في أول النهار. ولا نعرف شيئا عن عملك. دعك من هذا يا أبي، وادعوا لي بالتوفيق. إلى أين؟ إلى المكتب، غبت عنه كثيرا. ابنك في السجن وأنت تذهب إلى المكتب. قلت لك لا نستطيع أن نفعل شيئا له الآن. هل تعتقدين أني سأنسى هذا الموضوع؟ لكن ماذا؟ دعيني أذهب الآن وسأتصرف. لم أتوقع أن أجدك بعد أن عملت. تعودت على هذا المكان عندما كنت عاطلا عن العمل، ويبدو بأن هذه العادة استمرت حتى الآن. مكان بسيط وشعبي مناسب بالنسبة لي. قل لي، ما أخبارك؟ الحمد لله. وأنت ما هي أخبارك؟ كيف تشعرين الآن؟ أحس بأنني بحالة أفضل. ما يؤثر على حالتي هو بقائي هنا في المستشفى. أرجوك يا دكتور، أريد الخروج إلى المنزل. كل ما بقيت هنا في المستشفى أحسست بأنني أقرب إلى الموت من الحياة. ليتني كنت ميتة، ولكن هذا نصيبي وعلي أن أواجه ما أنا فيه. ربما في منزلي سأكون بحالة أفضل. ما يهمنا أن تكوني بحالة أفضل. سأرى ماذا يمكن أن أفعل. حاولي أن ترتاحي. أنا الآن مطمئن إلى حالتك. شكرا دكتور. عفوا. هل جاء أحد لرؤيتي؟ السيد رشيد ومعه سيدة. هل جاءت ليلى لزيارتي؟ لا، لم تكن زوجته، فتاة أصغر سنا، لم أعرف من هي. اطمأن عليك وذهب. شكرا لك. أريد أن أحملك أمانة إلى الشيخ نعمان. المبلغ ما زال معي. أبقه، ترده بنفسك إن كنت مصرا. قد لا تسمح لي ظروفي هذه الأيام. العمل فوق ما كنت أتوقع. وماذا تفعل في هذه الأيام؟ إن كنت لا تريد أن تتحدث فلا بأس. أعلم أن عمل أجهزة الأمن سري ومكتوم.
لم أصبح تماما من أجهزة الأمن. تستطيع أن تعتبرني على هامشها. ماذا حصل؟ اسطوانة غاز انفجرت. ابتعدوا. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا لطيف، الحالة التي يعيشها الناس في هذا الكابوس، الخوف صار يعشعش في صدورهم. لأن الإيمان ضعف، وعندما يضعف الإيمان في النفوس يملأها الخوف. الخوف من كل شيء عدا خوف الله. لماذا كنا نتحدث؟ أنا بصراحة متعاطف مع الشاب المتهم. أعتقد أنه بريء، ولكن من يهتم لرأيه؟ وماذا بإمكانك أن تفعل؟ أرجو أن أساعد في إثبات براءته إذا ثبت بأنه كان مع أصحابه طوال الوقت في المطعم. أي مطعم؟ الذي سهر فيه. وأنت تريد أن تثبت هذا؟ لم ألتقي أحد بعد. على كل حال جزاك الله كل خير عن سعيك. آسف، علي أن أذهب. لا أؤخرك عن عملك، أنا بحاجة لفنجان قهوة. السلام عليكم. وعليكم السلام. كمل الفيلم. أستاذ نجم الدين، أجلي كل شيء اليوم. أنت صديق وأخ، ولا أكتمك أنني أحيانا وبالرغم مما حققته من مكاسب أحس أنني في ورطة. لا عليك إلا أن تخرج نفسك منها. عندما يكون الإنسان داخل الورطة لا يحس بها، بل ويعتقد نفسه آمنا، لكن الخطر يبدأ عندما يحاول الخروج منها. أنا أتعامل مع أجهزة الأمن، وفي ذات الوقت أتعامل مع بعض الجهات الأخرى، وكل من الجهتين لا تعلم شيئا عن الأخرى. هل تظن ذلك؟ وفي حال قطعت العلاقة بأحد الطرفين، أقصد إن قطعت العلاقة بالجماعات طبعا، إما أن أصبح مهددا منهم بشكل مباشر، وإما أن يكشفوا تعاوني معهم فأصبح هدفا لأجهزة الأمن، وأقع تحت طائلة القانون، وأنت تعرف القانون لا يرحم. لا أدري ماذا أقول لك يا نجم الدين. لم تفكر بهذا الأمر من قبل، وها قد وصلت النار إلى أصابعك. لأول مرة أواجه أمرا يصعقني، يضعني في مواجهة نفسي. كنت حذرا، فمن أين جاءتني هذه المصيبة؟ يا صديقي، ألم تسمع بالمثل العربي الذي يقول يؤتى الحذر من مكمنه؟ هو أخبرك بهذا؟ يبدو أن مريد غير مقتنع بعمله ولا راض عنه. أفضل. فماذا ترى إذن؟ لا شأن لنا بالشاب وصاحبه. إذن صاحب المطعم؟ نعم، صاحب المطعم. قبل أن يصلوا إليه يجب أن نصل إليه ونردعه. عليه أن ينكر أن الشاب وصاحبه دخلوا مطعمه أو أنه رآهم الليلة. إذن أذهب إليه وأواجهه بالتهديد. لا نستعد. نبعث إليه غريب أقدر منك على الاستفزاز. الوقت مهم قبل أن يصلوا إليه. السلام عليكم. وعليك السلام ورحمة الله وبركاته.
إذا أنت آخر من أوصله إلى بيته. لأن بيتي بعيد. هل سألت البقية؟ سألت طارق وغادة ولبنى. ماذا قالوا؟ هذا أمر يخصنا، اسألهم أنت. متى أوصلك؟ خرجنا من المطعم متأخرين، وصلت بيتي قبل الفجر. متى ستخرجونه؟ أنا في البيت. إن أنهيت عملك اقفل المكتب واذهبي. مرحبا، أنا من مركز الأمن. عادل، ماذا جرى له؟ لم يحدث شيئا. كل ما هنالك أنني أريد أن أسأل الآنسة سؤالا. ماذا؟ أرجوك، أريد أن نتحدث على انفراد. أنا أم عادل وأم ندى. أعرف هذا، ولكن اسمحي لي هذه المرة. تفضل. تفضل. لا مانع عندي، يمكنك أن تخرجي، ولكن يجب أن يأتي من يخرجك. لم يبق لي أحد هنا. من كانوا لي ذهبوا عني وتركوني، ولم يبق لي إلا الإعاقة والتشويه والألم. يجب أن تكوني قوية. يمكنكم أن تتصلوا بليلى ورشيد. حسنا، سأتصل بهما. مرحبا. أهلا. أنت أكيد الأستاذ نجم الدين. عرفتني ولم أعرفك. أنت إنسان معروف ومشهور، أما أنا... ماذا تريد؟ سألت الآنسة ندى عن أخيها عادل وأين كان. عادل؟ أنت من مركز الأمن؟ ومقتنع ببراءته، وأرجو من الله سبحانه وتعالى أن يساعدني لكي أثبت براءته. ما اسمك؟ اسمي مريد شاكر. اسمع يا ابني يا مريد، إذا كانت نيتك صادقة وخرج عادل وثبتت براءته، أريد أن أراك. قد آتي لكي أهنئه ببراءته، عن إذنك. السلام عليكم. عليك السلام. عفوا يا سيدي، هذا وقت محير بين الغداء والعشاء. لم آتي لهذا، أريد أن أكلمك. تكلمني؟ خير، هل أعرفك أو تعرفني؟ ستعرفني وأعرفك عندما نتحدث. ماذا؟ على انفراد. بأي شأن؟ وهذا ستعرفه أيضا. ماذا سألك؟ عن عادل، وقلت له إنه كان هنا في البيت وكنت أنا معه. لا يهم هذا، المهم أين كان بعد خروجه من البيت. قال إنه سأل صاحبه الذي كان معه طوال الليل وأكدوا له. صحيح؟ بقي أن يسأل فقط في المطعم. ولماذا تبتسم؟ هذا أفضل رجل أمن عرفته في حياتي، يقوم بالتحقيق ويفشي كل أسرار التحقيق. أحسست أنه متعاطف مع عادل ويريد له البراءة. هذا الرجل الذي لا نعرفه ولا يعرفنا مهتم بابننا أكثر منا.
أعرفه، شاب طيب، كان يأتي إلى المطعم أحيانا وحده وأحيانا مع أصحابه. وعرفت ما حدث له؟ عرفت، مسكين، ولكني لا أظن أنه يقتل أو حتى يؤذي أي إنسان. لا تحكم على الظاهر، الناس أسرار يبطنون غير ما يظهرون. متى كانت آخر مرة رأيته فيها؟ في الليلة التي قيل أنهم قبضوا عليه في آخرها. كان هو وأصحابه طوال الليل هنا في المطعم. سمحت لهم بالتأخر. كانوا... تظن أو تتخيل أنه كان هنا؟ ماذا تقصد بأظن أو أتخيل؟ أقصد أنك لم تره ولم يره أحد من العاملين هنا. من أنت؟ من أنت وماذا تريد؟ اهدأ واسمع. أما من أنا فانظر إلي إن أردت أن تحفظ شكلي. لكني لست واحدا، هناك العشرات بل المئات يريدون منك ما أقوله لك. سيأتي رجال الأمن يسألونك عن الشاب عادل، ستقول لهم أنك لم تره ولم يأتي إلى المطعم. مفهوم؟ ولكن من أنتم؟ من أنتم ولماذا تريدون مني أن أكذب؟ قد يسامحك الله على هذا، أما نحن فلن نسامحك إن ذكرت لهم أو أحد من العاملين هنا أنكم رأيتموه في تلك الليلة. لا أعتقد أنك تحب أن ترى مطعمك هذا حطاما وتجلس على أنقاضه نادما، أو قد ينفجر وأنت وزبائنك في داخله. تهددني؟ لن يظل تهديدا، والأمر يعتمد عليك وعلى ما ستقوله لهم. فاحذر، قد يكون آخر ما تقوله في حياتك. سأخرج الآن كما دخلت وكأنك لم ترني، ولكن ستظل تذكر ما قلته لك، وستحكم على نفسك وعلى مطعمك بما ستقوله لهم. فكر جيدا وابعد نفسك عن الموضوع. هل هذا واضح؟ السلام عليكم. ماذا حدث؟ اجلس. أخته وأصحابه أكدوا بأنهم كانوا معه طوال هذا الوقت. والمطعم؟ المطعم لا، لم أذهب إليه، سأذهب الآن. عفوا، ألا تكفي شهادات؟ أخته وأصدقائه قد يقولون أي شيء للتغطية عليه. أنا لا أنكر بأنني متعاطف معه. في عملنا لا مكان للعواطف، بل للحقائق وحدها مهما كانت مؤلمة. عليك أن تتعلم هذا. بعث بغريب إلى صاحب المطعم. لا أدري لماذا تهتم كثيرا بمصير هذا الشاب. لا يهمنا الشاب إن خرج أو بقي في السجن لفترة وجيزة. المهم أن تسود حالة من الارتباك والفوضى مراكز الأمن. بقاء الشاب في السجن وثبوت التهمة عليه سيتنافى هذا مع البيان الذي وزعناه على الإنترنت. لا تعول كثيرا على البيان، يكفينا منه إن ساهم في حالة الفوضى والارتباك. انحرفتما إلى شأن هين وهامشي وتركتم الموضوع الأهم. ماذا قال لك بشأن العملية؟ لقد قرر أمير الجماعة تغيير الهدف. هذه المرة لن نفجر مركز الأمن. لماذا؟
لتتحقق غايتنا المرجوة، فقتل عدد من رجال الأمن لا يفيدنا كثيرا. سنستهدف هذه المرة المدنيين من الكفار والمرتدين والزنادقة، نقضي على أعدائنا من جهة، ونضع أجهزة الأمن في وضع لا تحسد عليه. أوضح. المجمع السكني جوهرة السلام. أعرفه جيدا، يحوي خليطا مشوها من الأجانب والكفار ومدعي الإسلام وهو منهم براء. إن نجحت العملية نحقق عدة أهداف: نردع المسلمين من مدعي الإسلام، ونذكرهم بعقاب الله وصراطه المستقيم، ونخيف أعداء الله من الأجانب، ونجبرهم على مغادرة البلاد، أي أنها عملية تطهير وتحذير. أوافقك. والوسيلة؟ ألم تعد العدة لسيارة مفخخة؟ هذه تحتاج إلى كمية كبيرة، أعدت لمواجهة مركز الأمن. أقترح أن تكونا سيارتين، كل واحدة ترتطم بالهدف من جهة مختلفة، هكذا يكون الأثر أكبر. وأنا أفضل ذلك. أمير الجماعة أعد شابا لقيادة السيارة. يقدر أن يعد شابا آخر. الحماس في صدور الشباب كبير. المسألة ليست مسألة حماس أو اندفاع، هذه عملية كبيرة، علينا أن نضمن نجاحها. أجل، غدا أنقل رأيكم هذا إلى أمير الجماعة. هل أنت متأكد من متفجراتك؟ أنا أثق بالمتفجرات أكثر من ثقتي بالناس، إنها أكثر طاعة وتلبية. عندما تأتون بالشباب سأشرح لهم كل شيء. متأكد؟ نعم متأكد، لم يأتي إلى هنا. حسنا، سأقابل صاحب المطعم. نعم، غدا صباحا إن شاء الله. بالتأكيد ستكون زوجتي معي. نعم، لن أتأخر. شكرا، مع السلامة. تحدثت مع المشفى؟ أجل، سأذهب غدا لإخراجها. سنحاول أن نقنعها. لن تترك بيتها، فيه رائحة ذكريات وأولادها. هذا ما أخاف منه عليها. سنصطحب وداد، تتعرف عليها طالما أبدت هذه الحماسة. ألو وداد؟ أنت دائما تتواجد هنا؟ في الفترة المسائية، العشاء والسهر أفضل لضمان عدم حدوث مشاكل تزعج الزبائن. طيب والليلة؟ وليلة أمس الأول؟ كنت هنا طوال الوقت. وتنكر أنك رأيت عادل نجم الدين خطاب؟ لو كان هنا أو حضر إلى المطعم لرأيته. يقول إنك تعرفه معرفة شخصية. كزبون يتردد أحيانا، فزبائن المطعم معروفون لديه. ولكنه قال إنه قضى الليلة هنا هو وأصدقائه، وأنت سمحت لهم بالبقاء لمدة طويلة. كيف أسمح لشخص بالبقاء دون أن يكون هنا أصلا؟ متأكد؟ متأكد. مصير الشاب بين يديك، حاول أن تتذكر. تسألني عن أمر قبل يوم وليس قبل سنة فأنسى.
عادل نجم الدين لم يحضر إلى المطعم منذ أسبوع ولم أره. للمرة الثالثة أسألك. أنا متأكد مما قلته، أما ما ادعاه فراجعه هو فيه. حسنا، سأراجع. كانت غايتنا أن تلتصق التهمة برجال الأمن، والآن نسعى لإبقاء الشاب المتهم في السجن. ولم تسأل أمير الجماعة؟ لم أجرؤ. أنا أجيبك. أولا لكسب الوقت أو للتلاعب بالوقت، وإبقاء حالة الشك والارتباك سائدة لدى الأجهزة الأمنية. أنا متأكد بأن الشاب لن يدان في النهاية ولن تثبت التهمة عليه. هذا ما أراه، ولكن بماذا يختلف عن غيره؟ الشاب هو ابن نجم الدين خطاب، رجل أعمال كبير ومشهور ومعروف، وله علاقاته الواسعة خاصة مع الأجهزة الأمنية. ولكن نجم الدين خطاب. أعرف ما ستقول إن نجم الدين يقدم بعض التسهيلات لنا ولبعض الجماعات الأخرى. بالطبع هو سيدافع عن مصالحه، لكن يجب أن يعلم هو وغيره ممن يتحكمون بأموال البلدان بأن مصالحه الشخصية ليست شخصية مطلقا، وليسوا بمنجاة من الخطر، وقد يأتي الخطر من الأجهزة التي يتعاملون معها. لا أكتمك بأنني أشفقت على صاحب المطعم وأنا أهدده، فهو ليس من أولئك الذين ذكرت. اسمع يا غريب، هذا صراع لن يترك أحدا خارجه إلى أن يحسم بمشيئة الله. ألا تخبرني ما بك؟ لم تتعود أن تغلق المطعم في مثل هذا الوقت وتأتي منذ أن جئت وأنت في حالة لم أرك فيها من قبل. ما المشكلة؟ متعب وأريد أن أنام. قد تكون متعبا، ولكنك لن تنام وأنت في هذه الحالة من القلق. لست قلقا. أتخفي عني وبيننا عشرة عمر؟ ما لا أخفي، قلت لك متعب. إن لم أكن أنا من يخفف عنك فمن إذن؟ ما بك؟ اجلسي. تحقق من الأمر بنفسك. حاضر سيدي. أكمل يا مريد. قلت إنه أنكر معرفته به. أجل، أنكر معرفته به وقال بأنه لم يدخل المطعم على الأقل منذ أسبوع. القتل حسب تقرير الطب الشرعي والمخبر الجنائي أنه حدث في الوقت الذي يدعي فيه المتهم أنه كان في المطعم. هذا يعني أن لا قيمة لأقوال أخته أو صديقه، المهم ما يقوله صاحب المطعم. هل سألت العاملين في المطعم؟ أجل، سألتهم، وهم أيضا أنكروا بأنهم رأوه يدخل المطعم. ولكن يا سيدي، لاحظت أن صاحب المطعم كان قلقا ونزقا أثناء تحقيقي معه. سأتركه لبعض الوقت ثم أحضره إلى هنا لأسمع أقواله مرة أخرى. كأنك يا سيدي مقتنع ببراءة عادل. تستطيع أن تذهب. أراك هنا غدا صباحا. بأمرك. تصبح على خير يا سيدي. تصبح على خير. لا أصدق بأنك فعلت هذا يا إبراهيم. وماذا تريديني أن أفعل؟ أنا إنسان عادي، وكان تهديدهم جديا. تكذب، لا من أجل أن تحمي إنسانا وقد يغفر الله لك ذلك،
ولكن من أجل أن توقع به وتؤذيه. أنا من يحميني منه؟ الله هو الذي يحمي، الله فوق تجبرهم. يا رحاب، شقيت كل عمري في هذا المطعم لأؤمن لكم حياتكم. لا نريد حياة تسبب الموت للآخرين. هذا الشاب قد يعدم، وأنت الذي لم تؤذي أحدا في حياتك قد تتسبب في موته. لا يا رحاب، لا تعذبيني فوق ما أنا فيه. ما لي ولكل هذا؟ أنا إنسان بعيد عن كل هذه الأمور، لا علاقة لي إلا بعائلتي وعملي. أعترف الآن بأنني ضعيف. أعرف بأن الأمور أقوى منك، ولكنك لست ضعيفا. منذ أن خرج المخبر من عندي وأنا أتعذب، وفي كل لحظة يزداد عذابي. تخلص منه. كيف؟ لقد أدليت بأقوالي. ليست نهائية، تستطيع أن تتراجع عنها وتقول بأنهم هددوك. فأضع المطعم وزبائنه وربما حياتي وحياتك في خطر. سينفذون تهديدهم، أنا أعرفهم. لا، اسمع، إن أنت خضعت لهم فسوف يستعبدونك، وأنا سأترك لك القرار في ذلك. إن أنت أخطأت فلن تحكم على هذا الشاب فقط، بل ستحكم علينا جميعا بعذاب ضمير وشقاء أبدي. أرجوك ابقي. أنت لا تعرفني وأنا لا أعرفك. لم نلتقي من قبل، ولكنني زرت أهلك في بيتكم. لا تستغرب، أنا مخبر بالأمن ومكلف بقضيتك. لقد قابلت صديقك وائل وصاحب المطعم والعاملين فيه، وأخبروك بأنني كنت هناك تلك الليلة وثبتت براءتي. للأسف لا، صاحب المطعم والعاملون فيه أنكروا أنك كنت موجود هناك. قالوا بأنك لم تزر المطعم منذ أسبوع. كاذبون، كلهم كاذبون. اهدأ، هذا لا يفيد. ساعدني كي أساعدك. كيف؟ إذا كنت مصرا بأنك كنت هناك، هل تذكر بأنك رأيت أحدا تعرفه أو يعرفك؟ لا، لم أنتبه. هل هناك أي شيء يثبت بأنك كنت موجودا هناك؟ أجل، تذكرت، دفعت بواسطة بطاقة التسليف، فإن تمت المراجعة سيظهر اسم المطعم واسمي والتاريخ ورقم بطاقتي. إن خرجت من هنا سالما وبريئا عليك أن تعمل معنا في أجهزة الأمن، فأنت بارع في هذا. لا، لو كنت كذلك لما نسيت حتى ذكرتني أنت. نلتقي. شكرا لك.